va essayer de faire une animation vidéo avec des photos, d'accord, et une musique. Donc tout d'abord, on va créer un nouveau projet. Avant de créer le projet, il faut savoir بلي هنا عندنا des définitions مختلفين ديال les images. يعني كل وحدة عندها une définition. مثلا هذه اللي بغينا نعرفوا la définition ديالها. Je clique sur l'image. Information. Donc هذه c'est 1301 sur 896. مثلا هذه c'est 1301, c'est la même chose. هذه c'est 543 300. Donc ما عندهمش une définition précise. بحال voilà هذه كبيرة، هذه 1668 sur 1063. Donc هنا في le projet، في la création de projet on doit définir la définition اللي غادي نخدمو بها، واش غادي نخدمو HD ولا نخدمو SD ولا نخدمو. Donc on va choisir une définition. Dans ce cas من كندير nouveau projet هنا مثلا إلا لقيتو هكا ما نديرش اوكي، باسكو إلا درت اوكي هنايا utiliser إلا درت لي ريغلاج اوتوماتيك غادي لا بروميير ايماج اللي غادي نحطها في البروجي غادي يريغلي عليها لو بروجي لا ديفينيسيون. دونك ندير manuel. Donc on va choisir la définition 1280 sur 720, 25 images par seconde. Voilà, donc on va faire animation. Voilà. Donc هنا من غادي نجيو نحطو لي زيماج. دونك هنا لا بروسيدور اولا لان on va travailler على لو ريتم ديال لا ميوزيك. دونك لا بروميير فونكسيون اللي نديرها هو لا سيليكسيون ديال لا سيليكسيون ديال لي زيماج، يعني نحطو لا كرونولوجي ديالنا ديال لو مونتاج نحطوها كلها، عاد ما نحطوش لا دوري اكزاكت، ناخد غير كيلكو بو مثلا الان والاوت ديال ناخد 3 ولا 4 سكوند ولا نحط لا كرونولوجي. عاد ابري جو في ايتيدي لا دوري ديال لو بلون على حساب لو ريتم ديال لا ميوزيك. دونك اون فا فير اون ستركتور مثلا on va commencer par هذا مثلا. دونك هنا من يكون عندنا لو سيناريو برينسيبال خاوي، دونك on peut utiliser trois types de montage. Donc soit on va utiliser le montage par insertion parce que ما عندنا والو اللي غادي يدفعو، d'accord. Soit un montage ajout au scénario, donc le montage par ajout لأن هذاك automatiquement كيدير le plan après le dernier plan monté في la timeline. Soit écrasé parce qu'on va rien écraser عندنا غير le vide. Donc هاد les trois types هنايا في الديبي من تكون la timeline خاوية نقدروا اللي بغينا نديرو، سوا نديرو le E، soit نديرو W montage par insertion، soit le D montage par écrasement. Donc نديرو حنا le plus connu c'est le E. Donc on peut agrandir un petit peu la timeline. Commande plus. Donc هذا اللي بغينا نعرفو لا دوري ديالو هاد لو بلون، il suffit انك تكليكي على لو بلون، داكور، وتوطع على اكس باش يعطيك لي ان ولو اوت ديالو هما هاد لي بواني، وهنا اون جون كتلقى لا دوري ديال لو بلون بحال هذا فيه 3 سكوند. انسويت نقدروا نديرو هذا موراه. بون ابري في لانيماسيون نتوما ديالكم فو بوفي فير لا كرونولوجي اللي بغيتو. دونك هنا utiliser هادو اللي قلت لكم. دونك هنا il faut تدربوا انكم تخدموا عليهم في الديكوباج ديالكم باش تعرفوا لو بلون اللي خديتو، باش ما تبقاوش تاخذوا ان اوتر بلون، داكور. غادي تبقى تلف تعرف معناه هو اللي خديتو معناه هو اللي ما خديتوش. دونك دو بريفيرونس ندير هنا مثلا دونك كاع اللي غادي نستعملو في لو بروجي ديالي مثلا هذا درتو هنايا. دونك هنا présentation je vais activer dans le navigateur le visualiseur. Voilà, plan, plage de données utilisées. Donc نخلي tous les plans. دونك هنا غيبان لي هاد لي فوتو. دونك من كتسيليكسيوني هنا قلنا
tous les plans وبغيت تعرف مانا هو لو بلان اللي خديته هنايا راه غادي تسيليكسيوني هنايا une couleur orange من كتشوف هاد لا كولور اورانج عندك هنا عرف بلي هاد لو بلان راه خديته دونك tu peux le dépasser بحال هذا هو خديته مي هادي ا كونديسيون راه كتكون ديزاكتيفي بار ديفو كيما قلت لكم المره فايته il faut l'activer à partir d'une présentation navigateur donc il faut activer il faut cocher هادي الا كانت décocher il faut la cocher sélectionner plage de données utilisée comme ça vous facilitez le travail نقدر ندير هذا مثلا هو اوتوماتيكمون كيعطيك لا كولور اورانج مثلا سيبوزون شي بلان معمر ليه هنا لو نافيغاتور هنا بعدا ديجا جو بو désactiver l'inspecteur pour avoir plus d'espace نقدر مام هنايا donc je peux réorganiser de façon باش تكون عندي النافيغاتور فيه le plus possible d'images donc هنا l'inspecteur ما غنحتاجوش voilà donc هنا j'ai plus d'espace pour voir le Après, bien sûr, on va recadrer les images هنايا pour باش تكون عندهم même taille. Maintenant, le montage بغيت مثلا هاد l'image هادي بغيت نديرها ما بين هادو دونك هنا هذا سي ان مونتاج ضروري خصك دير ان مونتاج بار انسيرسيون داكور هو سي تو لو غليس بار لو مان لا مان بيان سور اوتوماتيكمون غادي يعطيك ولكن هذه ما كايناش في كاع في لي لوجيسيال الاخرين كاينه في فاينل كات مي الا بغيت نديرو بلو راكورسي غادي ندير ان مونتاج بار انسيرسيون سي لو دبليو ensuite هنا جو في لو او باش نمشي للا فان هنا هادو غادي نقول كومون لي فير هادو غادي نخليهم في هاد لاطاي ديالهم ensuite غادي نمشيو لهادو اللي فيهم لا مير غادي من كتشوف لورانج سا فاسيليت كتمشي ديراكتومون دي زيماج اللي ما استعملتهمش بريفيرونس نستعملو هادي احسن في الديبي باردون هنا mettre à montage par insertion W كذلك W attention on a les outils qui a été يتبدل toujours il faut travailler avec l'outil de sélection je vais changer de place ensuite غادي ندير هذا هنا W donc شنو اللي بقى لي ما استعملتهمش هذا je peux le faire non مع هادو si vous voulez ensuite c'est pas sa place هذا دونك إلا بغينا نحيدو غادي نديرو البوم إكس داكور غادي نمشيو لافان ديال لي مونتاج ensuite بقى لنا هذا نقدرو نديروه مع
هادو غادي نقول لكم فين غادي نحتاجوهم، فين غادي نستعملوهم. هادو لي بورتري. هذا on peut le faire. دونك ابري نتوما ديروا ان شوا على حساب اسيي دو فير اون ستركتور، جمعوا لي بلان اللي عندهم دون ميم فيل باغ اكزومبل، ولا واخا ما باينيش اكزاكتومون مي اسيي او موان. فوالا تقريبا بقاو قاع استعملناهم لي كبار، بقاو لنا غير هادو غادي نقول لكم كومون لي زيتيليزي، وندير لهم ان اوتر تريك. دونك هادوك مثلا ناخدو هذا، ديجا خدينا وحده هنايا عندها. دونك هنا من يكونوا عندنا بحال هادو نقدروا نديرو هنا زوج اون ميم طون في ليكرون. داكوغ نقدر ندير مثلا هادي، نقدر ندير معاها نقدر ندير هادي. دونك هنا باش نديرها فوق، خصني نديرها فوقها باش نقدر نشوفهم اون ميم طون. دونك هنا نقدر ندير ان مونتاج بار كونيكسيون، مونتاج connecté au scénario principal, c'est le Q. Voilà, نعطيهم même durée bien sûr. داكور، ابري غادي نخدموهم. نشوفو تاني هادو مثلا ديال جامع الحسن الثاني عندنا، وهذا فهذا نقدرو نديروه هنايا مع الجامع مثلا. دونك غادي نديرو هنا مونتاج بار انسيرسيون، وهنا الفوق هذا نديرو لو مونتاج بار كونيكسيون. نقادو لهم لي ديوري راهم قادين. سويت شكون اللي بقى لنا هذا نقدرو نديروه نديروه مثلا هنا، نديرو معاه ان نوتر باش نديروهم بزوج. شوفو شكون اللي بقى لنا. هنا هذا مثلا كونيكتي. ولا مثلا هاد لافام هادي نديروها هنا مع هاد لو بلون اللي بقى لنا. قلنا ان سول بلون جو كروا هو اللي باقي. فوالا دونك on a utilisé تقريبا قاع لي بلون. دونك عندنا تقريبا اون ديغي ديال واحد اون مينيت. ابري غادي دونك افون on doit les recadrer de façon باش ما يبقاش عندنا لو نوار. نشوفو شي وحده اللي تكون عندها 280 اللي كتعطينا اكزاكتومون لا طاي ديال 1280. واخا غادي نديرو وحده ادابتي اوتوماتيكمون، هو غادي ادابتيها على حساب لو كادر ديال 1280 سور 720. دونك غنديرو ريكادري. فوالا كنا نمشيو لريكادري وغادي نديرو تيرميني. فوالا دونك كيعطيك ما كيبقالكش لو نوار نورمالمون في الجناب. نورمالمون خص لا طاي ديال ليماج 1280 سور 720 كتكون في هاد لو فورما. نمشيو للأخرى تاني ميم شوز، غنديرو لها ريكادري. منقدروش نجمعوهم ونديرو لهم كلهم ريكادري على فوا باسكو كل وحده عندها طاي ديفيرونت. دونك اذا بغيت ما نبقاش ندير لو فا اي لو فيان ما بين لي بلون، نقدر نسيليكسيوني لو بلون ونخلي لا سوري هنا ونبقى غير هنا ريكادري. دونك جو ديبلاس افيك جو في افيشي لو كلافي. هنا اذا بغيتو تخدمو
le clavier en même temps. Donc غادي نبقى نخدم بهاد لي فلاش هادو pour déplacer le plan à droite et à gauche, يعني de haut et de bas هذا وهذا باش كيديبلاصا من بلون لبلون. دونك مين كنسيليكسيوني مثلا نجي الديبي ديال هاد لو بلون نورمالمون كيكون هكا، نجي لهاد الديبي ديال لو بلون هذا لا مازال مدرناش، غادي نمشي لهذا مثلا الديبي ديال لو بلون، غادي نوطا على اكس. من كنوطا على اكس يسيليكسيون لو ان و لو اوت اوتوماتيكمون، غادي ندير له ركادري. دونك شيفت سي. بوكو ما عطانيش لو راكورسي؟ لا هذا اللي ديجا ركادري، سي بوركوا ما عطاناش ركادري. دونك نمشيو لهذا تا هو فيه لو ركادرمون، هذا كذلك، هذا ما فيهش. دونك غادي نديرو له اكس داكور، شيفت سي، وهنا نخليو هذا هنايا لو كيرسور، نبقاو نمشيو له ديراكتومون، غادي ندير تيرميني. انسويت نمشي لو بلون سويفون، اكس شيفت سي recadrer, terminer. Même chose, X, Shift, C, recadrer, terminer. Voilà, on a terminé l'encadrement d'abord. Bon, maintenant on va essayer. De caler les images à la musique. Bon, il y a une méthode très simple pour caler bien la musique déjà. On va faire un montage bien sûr par connexion. La musique est on va mettre le cul. Alors, il va les raccourcis ici. Donc, pour monter les images exactement à la musique, donc il faut les monter normalement à le rythme de la musique. Donc, pour vous aider à faire le qadia, vous pouvez agrandir la courbe d'audio. نقدر نكبرها ونélargirها، غادي يبانوا لي هنايا لي طون فور ديال لا ميوزيك. لان لو بوت شنو هو؟ انه هو من كان نتنقلوا من ان بلون هذيك لا كوبور خصها تكون مع لو ريتم، كوم سا كيبان لك لو مونتاج لي بيان ريتميك. دونك اون فا فوار كومون. بون هادي الا جينا نورمالمون لي ميوزيسيان غادي يعرفوا هاد القضيه، مي نتوما تقدروا تتبعوا لو ريتم. بحال مثلا في لا ميوزيك كاين سكون ابيل دي ميزور، كتقدر تلقاها 2 4 او لا 4 4. دونك الا جيت نحسب مثلا هادي دونك هنا مين كندير نشونجي لو بلون في ال1 ولا في 2 غادي صافا هذاك لو شونجمون لو ريتم ديالي غادي يكون مزيان مع لو مونتاج. لو ريتم ديال لو مونتاج ديالي غادي يكون مزيان مع لا ميوزيك. دونك اون فا اسيي دو لو فير. دونك هنا بدوك لي طون غراف في الاول سكون ابيل لي طون فور غيبان اكزاكتومون. دونك هنا نقدروا نبداو معاه، نقدروا نتبعوا حتى لا فراز ميوزيكال. هيا هنا في بدا ديك لا نوت. دونك ريغاردي هنايا غادي تجي اكزاكتومون. هنا نقدر نستعمل بلو ماغنيتيزم باش يعطيني اكزاكتومون لو ريبير، و ابري نبقى نطفيه وناكتيفيه، سا ديبون باش ما يديرونجينيش في لو تريم. نتوما الا جينا غادي نحسبها مع 1 2 1. دونك نحسب 2 وفي الان الثانيه لا ميزي الاخرى نقدر نبدل جي شونج. دونك ريغاردي هنايا
عاوتانيك لا ميزي الاخرى هي هادي. ensuite دونك تقدر تشونجي في الان او لا تشونجي في الدو. غير شنو هو لو ريتم، نقدر بارفوا نخلي دو ميزور او لا نخلي اون ميزور. الا خليت مثلا نقدر نخلي ان دو ولا نقدر نخلي 3 حتى 4 بحال هنا خلينا هنا دو ميزور. دونك هنا مين تحسب مثلا 1 و 2 تستوبي في 2 لو بروشان الان اللي كيجي مور 2 الاخر tu ستوب. نتيجة جو في élargir un petit peu. هنا شفت هنا في لاكور وغادي يبان لكم لي طون، اسيي دو لي ديتيكتي. ها هو شوف هنا هاد لو طون هذا، ها هو هنا ثاني لو طون. دونك من هنا لهنا ها انت شوف 1 2 3 1 2 ها انت غادي تلقى هنا الان هاد 2 بحال هنا ها الان هاد 2 ها الان هاد 2. دونك نسيي نشونجي في هاد لي طون هادو، هاد الكرات اللي عندي هنايا جو بو مي غيدي معاهم وانسويت نشوف نحاول نريكتيفي. دونك هنا درتها خفيفه نقدر بارفوا نديرها خفيفه بارفوا نديرها ثقيله باش ما نمشيش داكشي روبوتيك. تونيك هنا نعاود هنا لا ريبريز ديال لا ميوزيك. انسويت فوالا هاني كنتبع لي كرات هنايا. كذلك المهم تقدروا ديروا فين ما بغيتو لي كرات، غير فيريفي بيان من تفرجوا شوف واش لو شونجمون راه عندك كيطيح بحال دونك كيمشي مع لو ريتم كوم سا لو مونتاج كيكون. دونك هنا توجور نبقى نستعمل بحال من نريكتيفي هنا نعرف فين غادي ندير لا كوبور. دونك هنا خصني ندير لو تريم لهذا. دونك هنا بحال المانيتيزم هنا عندي راه مطفي، دونك ما غاديش يعطيني الروبير اكزاكت. دونك دون سو كا غادي نشعل لو مانيتيزم فوالا وندير هكا اكزاكتومون باش يعطيني لو روبير فين. بحال هنا في هاد لابارتي نقدر ندير بليزيور ايماج الا بغيت نسرع لو مونتاج. اون فا فوار ان اكزومبل مثلا غادي نسيي ندير شاك 3 مثلا شاك 3 كرات هنايا ندير اون ايماج 1 2 3 نزيد ثاني اون ايماج 1 2 3 عاد ثاني كنزيد اون ايماج 1 2 3. دونك حاولوا ديروا لو بوينتر هنا كيرسور فوق هذاك وخدموا بلو تريم فوالا كوم سا. ثاني كندير 1 2 3 3.
Je vais voir. Non, donc dans ce cas غادي يجيو اون كونتر طون غادي نسيي ندير كات كوم سا باش تجي لينيير على حساب لا ميزير نجي نزيد لهم وحده وحده. فوالا دونك هنا الا جينا نحسبوها كات على حساب لا ميزير كل طون كان واحد 1 2 3 4 بحال هنا اوليو باش ندير ان درت باش ندير وحده نعطيها دو طون وندير زوج ديال لي زيماج درت 4 جي دوبلي سيتادير غادي في كل طون ندير فيه وحده 2 3 4 بحال هنا كنا نديرو غير دو بحال هنايا 1 2 دونك هنا ليماج درنا فيها دو طون 2 هنا درنا فيها غير ان طون بحال هنا سرعنا لو مونتاج زربنا لو مونتاج ولكن يبقى توجور ريتميك. نعاودو نخليوها فوالا هنا تاني نجيبوها اكزاكتومون مع لا فراز. دونك راه اوتوماتيكمون في لا ميوزيك راه يبان لكم لي طون فور اللي بحال في الديبي ديال لا ميوزيك في لا ريبريز ensuite هنا ensuite هنا هما هادو جوج جينا نحسبوهم شحال درنا فيهم بحال هادي 1 2 3 4 دونك هادي درنا فيها كات درنا فيها ان ميزير كامله هادو درنا فيهم لا ميزير كلها قسمناها على 4 هادي غنشوفو شحال درنا فيها 1 2 دونك هنا درنا غير النص داكور. شوف بحال هادو هنا بحال هنا اوليو درنا اون ايماج لا ميزير كلها ديال كات كات هادي لا حسبنا فيها غادي نلقاو فيها 4 داكور. دونك هنا نقدروا نديروا مثلا زوج كما درنا هنايا اوليو باش نديروا وحده نديروا زوج او لا نقدروا نديروا 4 كما درنا هنا. دونك هذيك لا ميزور ديال كات كات كنقسموها على 4 سواء الا درنا 4 غادي يكون لو مونتاج خفيف الا درنا زوج غادي يكون شويه الا درنا غير اون ايماج في لا ميزور كامله كات كات غادي يكون ثقيل بحال هنا. انت غير هنا غادي يبان لكم الفرق ما بين هادو كما درنا لهادو. شوف هنا 1 2 3 4 هانت وهذه كلها فيها كات داكور. دونك هادو الا جينا نديروهم هنا غادي يجيو قد هادي نعاودو نحسبوهم 1 ensuite on change هنايا بحال هادو ما درناش فيهم كات هادو درنا فيهم غير دو في الوحده. دونك زوج كل ميزور ديال كات كات نقدروا نديروا فيها سواء اون ايماج اللي نحسبوا فيها 4 سواء دو زيماج اللي نحسبوا فيهم زوج سواء 4 ديال لي زيماج كل وحده نحسبوا فيها واحد. بحال هنا درنا غير زوج 1 2 دونك هنا لي ميوزيسيان راه غادي تجيه فاسيلمون هادي طري فاسيلمون راه غادي ولا تيتيكتي فاسيلمون.
Donc on va غنحبسوها غير حنا نتوما après vous allez finir et باش غير وريت لكم le principe comment faire. j'espère بلي فهمتو مزيان. بالنسبة للميوزيسيان ما غاديش يلقاو مشكل mais les autres je pense que c'est très clair. اللي راك ماشي مع لا فراز ميوزيكال. سيرتو مع لي زيفي ومع داكشي صافا تري بيان. نقدروا هنا مثلا نمشيو على حساب لا نخدموا هذه لافان، نقدروا نخدموها على حساب لا فراز نديرو 3 وحده على حساب لا فراز. on a suivi la phrase musicale درنا غير 3 1 2 وهذه درنا فيها زوج، يعني هنا درنا 1 طون وهنا درنا 1 طون وهنا درنا 2 طون. داكور دونك هذيك الربعه تشوفوا لي بروبابيليتي اللي عندكم باش تخدموا. Bon, maintenant on va attaquer les effets. Donc déjà عندنا واحد l'effet par défaut هنايا. déjà ملي يكونوا عندنا هكا دي زيماج فيكس دو بريفيرونس ما نخليوهمش كوم سا فيكس، نقدروا نديروا لهم ان بتي زوم مثلا يكون خفيف pour les animer au lieu باش نخليهم كوم سا فيكس. دونك ديجا عندنا واحد ليفي بار ديفو هنا il faut le régler. عندنا هنا في لو كادراج دونك سيليكسيوني لو بلان كادراج. دونك عندنا هنا في هاد الكيبل دونك هنا جو بو لير ليفي داكور. دونك هنا عندنا زوم اون اريير دونك الا بغيت ندير لو كونترير جو بو لو شونجي من ديراكتومون. دونك غادي يولي لي زوم اون افون. دونك هذا جو بونس سي ميو مي من الاحسن يكون ثقيل ما يكونش خفيف بحال هكا داكور. دونك هنا فو بوفي ريغلي لا فيتاس ديالو ابارتير من هاد لي كادر. دونك هنايا غادي نقص من هاد لا دوري ديال هاد لو كادر روج بحال هنا ها لو ديبي من غادي يبدا وها لا فان. دونك هنا الا كليك ريجي كليك وغادي نجر غادي يمشي لي غير من هاد لو كوتي. دونك الا بغيت يمشي في كاع لي كوتي اون ميم طون غادي جو في ابويي سور لا توش اوبسيون الت ensuite غادي نجر من ان سول كوتي غادي يمشيو من كاع لي كوتي. فوالا دونك برو من الاحسن يكون ثقيل. فوالا جو في لير مانتنون. فوالا ثقال دابا مبقاش خفيف سي ميو كوم سا. Voilà, comme ça c'est mieux. Ensuite, mine salie, je vais faire terminer. Même chose, je peux faire là. Donc la même chose, on a bon si on a tenu l'autre côté, on a le même sens. Donc option, zido. لا فيتاس ثاني تكون حتى على حساب لا دوري ديال لو بلان. دونك نزيد له هنا شويه باش يجي في تقريبا في لا ميم فيتاس ديال الاخر.
نحيد le magnétisme. Maintenant on va faire le contraire, on va essayer le contraire pour voir ce que ça va donner. هنا ملي كتكليكيو على كونترول يبقى كليكي كيخرج لكم واحد لو موني. هنايا غير بور مثلا اتونيي لونطري، يعني كيبدا ثقيل، يعني ما كتكونش والله هنا لينيير. لو زوم كيكون لينيير، يعني دغوا ما كاينش فيه اون فارياسيون في الديبي وفي لافان. دونك من الاحسن نخليو اتونيي اون لونطري، يعني يدخل غير بلاتي. هنا جا لو زوم خفيف. بوركوا؟ باسكو لو بلون قصير، لانه كيعطيك لا فيتاس حتى على حساب لا دوري ديال لو بلون، يعني شاك بلون خصك تكدلو. دونك هنا غادي نزيدو نتقلوه شويه. هادو نقدروا نديرو لهم مثلا، دونك نوبليي با تيرميني. هادو نقدروا نديرو لهم مثلا دي ترانزيسيون دو فاصون مثلا باش وحده تدخل منا وحده تدخل منا. دونك عندنا هنا دي ترانزيسيون. On va voir une transition. Donc, هادو c'est les filtres ou هادو les transitions. On va avoir une transition de mouvement. Mouvement. Donc, هاد l'effet باش كتدخل منا à droite ولا à gauche ولا من تحت ولا من فوق كنقولو un effet de glissement. C'est une transition de glissement. Glisser, voilà. ولكن باش يصدقوا لي من الأحسن، لأن هنايا علاش هنايا إلا درت ترانزيسيون ما بين هادي وهادي غادي دار لي ما بين هادي وهادي، يعني تا هاد لو بلون غادي يدخل فيه. دونك دون سو كا غادي نطلعهم بزوج الفوق لو سيناريو سيكوندير. دونك غادي ندير لهذا بريلفي دو سيناريو، بريلفي دو سيناريو، فوالا كوم سا باش لا ترانزيسيون دار غير على هذا، ما تابليكاش على هذا. دونك جو في فير glisser. Ensuite, attention خاصك ديرها على البلان باش تعطيك منا ومنا ابري غادي نمحيوها، لان من كدير له اون ترانزيسيون في لو سيناريو سيكوندير كيولي بحال ان سيناريو برينسيبال. دونك نقدر نديرهم. دونك هنا ريغاردي لو سونس دخلوا بزوج من ان سول كوتي من لي كوتي غوش. دونك خصني انا هادي غادي تدخل هادي تدخل ا غوش وهادي غادي تدخل ا دروات. دونك هنا جو في شونجي لو سونس ديال لا ترانزيسيون. دونك كون جو كليك على لا ترانزيسيون هنا جو بو شونجي لو سونس ديالها، بحال مثلا هادي. دونك هادي خصها تدخل ا غوش. دونك لا ترانزيسيون ديالها هي هادي. هنا جو في سيليكسيوني في لو سونس ا غوش، فوالا. وهادي لا بليتو ا دروات، فوالا. وهادي ا غوش، فوالا كوم سا. هادي وحده تدخل منا وحده تدخل منا. ولا دوري الا بانو ليا تقال خفاف نقدر نزيد لهم في لا دوري. هنا جو كليك على لا ترانزيسيون وغنزيد لها في لا دوري ديالها باش لا ترانزيسيون تقاد شويه، نعطيهم قد باش يوقفوا اون ميم طون. Donc هذه c'est une transition pour l'entrée. Donc on va éliminer هذه transition هنايا.
دونك نقدروا نخدموهم بدي زيماج كلي ابري يعني كنكتبوهم نخرجوهم لا ترانزيسيون هاد لا ترانزيسيون كنكتبوها نديروها مانيالمون دونك غادي نشوفو شي حاجه اخرى بور لا سورتي فوالا مثلا نقدروا نديرو هذا هاد لو بالاياج فوالا نديروه ميم لهادي هنا كذلك لو بالاياج on va le faire le sens ديالو donc le même sens هادي à gauche voilà ensuite نقدروا الا بغينا نديرو دابا ان ترانزيسيون ما بين هذا البلان وهذا نقدروا دون سو كا هادو نجمعوهم في ان بلان كومبوزي اوبسيون جي نجمعهم في ان بلان كومبوزي ensuite نرجعهم لو سيناريو برينسيبال donc dans ce cas ما غاديش ندير prélever du scénario غادي ندير écraser dans le scénario principal voilà d'abord je peux appliquer une transition على مع هذا هنايا je peux appliquer une transition مثلا une transition ديال le fond مثلا ولا ديال la lumière مثلا donc هنا créer voilà غادي يعطيني transition de lumière ما بين هادو وهادو ensuite ما بين هادو وهادو je peux faire مثلا هذا تصور زوين voilà bien sûr هادو كاع de préférence نديرو لهم هاد ليفي اللي درناه دو زوم de préférence attention حدو مع الديبي والفان هنا نشوفو ان effet نديرو l'inverse un début bien sûr avec des transitions هنا نقدروا نديرو un fondu enchaîné اللي par défaut pompté هنا مثلا نقدروا نديرو كاين واحد لي ترانزيسيون في لا لوميير حتى هي بيان سور خصكم يفو ديكوفرير هاد كاع هاد لي ترانزيسيون اللي كاينين هنايا يفو لي ديكوفرير دونك ايتيسيي ديرو اونتر شاك ايماج ايماج ان ترانزيسيون باش تعرفوا لي ترانزيسيون كي دايرين اللي كاينين في اللي عندكم انستالي في دونك هذا جو بو لو ريدوير شويه فوالا باش ما يشدليش البلاصمون بزاف نحيد هذا
فوالا. كاين بزاف ديال لي ترانزيسيون. عندكم تاني هاد ستيليزر تا هو فيه دي ترانزيسيون. كاين بزاف ديال لي ترانزيسيون في هاد ستيليزر. Vous pouvez utiliser bien sûr. هذا مثلا ensuite recadrer. Et ça prend du temps, mais ça vaut la peine. Voilà, تقدروا تزيدوا لها في لا ديري. ميم شوز لهادو تقدروا ديروا لهم لو ميم ايفي ديال الاخر. وهنا لا بغينا نديروا لهم ان اريير بلان، دونك نقدروا ناخذوا ان اريير بلان هنا في الجينيراتور. دونك هنا عندنا لي تيتر وعندنا بيان سور لي جينيراتور. Donc générateur élément arrière plan plutôt. دونك غادي تلقاو عندكم دي زاريير بلان هنايا. مثلا بغيت هذا نديرو كوم اريير بلان، دونك غادي نديرو تحت لي فوتو. دونك dans ce cas je dois prélever هذا من لو سيناريو. prélever du scénario. ensuite غادي نجيب هذا ونكونيكتيه مع هادو، نحطو هنا فوقهم. ensuite غنعطيه لا ميم ديري بيان سور. Donc là je vais le couper, pomper. ونحيه. دونك هنا il faut activer le magnétisme باش يعطيكم واش راكم اكزاكتومون هنا. فوالا تمام. دونك هذا غادي نجيب تو سامبلومون غادي نردو تحت هذا اون اريير بلان. فوالا كوم سا كيبقى عندي ان اريير بلان اي جو بو انيمي هاد لي دو فوتو كيما درنا الاخرين، ندير لهم دي ترانزيسيون. نقدر مثلا ندير لهم نقدر ندير لهم غير ان فوندي، ميم غير ان فوندي انشيني.
ensuite تا هما نجمعهم في un plan composé. Encore option G ou la clic droit nouveau plan composé. Ensuite نرجعهم le scénario principal, écrasé dans le scénario principal. Comme ça نقدر ندير بيناتهم une transition. Donc maintenant il y a des transitions de flou. Voir le flou هذا qu'est-ce que ça va donner. Donc la question راه تقيل عندي l'ordinateur شوية علاش راهي بوغي. هنا كذلك عندي واحد لا ترانزيسيون اخرى ثاني في ستيليزر زوينة. plutôt في الموفمون. Donc vous pouvez cliquer deux fois تعطيكم بلا ما تجروها، ولكن à condition انكم تسيليكسيونيو هنا le point de montage. d'accord فين غادي تكون لا ترانزيسيون. ensuite تمشي لا ترانزيسيون et tu cliques deux fois. Voilà, c'est une belle transition. Là, vous pouvez faire des solutions. C'est un fondu en noir. Donc ensuite انا باش ما pour ne pas perdre du temps بزاف ما تنساوش هاد cables. d'accord, il faut bien le travailler. Là on a la même chose, vous pouvez faire la transition. Bien sûr, les transitions, ce sont des plugins les téléchargeables. Normalement, par défaut, في Final Cut, par défaut, في الأول من كتاخدو ما فيش les effets بزاف, ils sont insuffisants. d'accord, donc il faut les télécharger et les installer. راه كاين une infinité de plugins. كاين aussi هنايا حتى vous pouvez faire même des transitions من les générateurs ou les titres. comme par exemple هنا في les titres عندنا في دوك les génériques. مثلا هادو بحال هادو مثلا هذا. donc tu peux le glisser هنا entre les plans فوقهم comme plan connecté.